كاين واحد الغلطة يديروها الناس كي يطيبوا المتوم، علاش المرقه ما تجيهمش عاقده، ما تجيهمش شابه، les boulettes ما يجيهمش طرايه لداخل. اليوم جبت لكم متوم جزائري عاصمي 100%. ما عليكم غير تجربوا لي هذه الوصفة اول يوم تاع رمضان وتدعوا لي بالخير. تبعوا معايا الطريقة. اول حاجة نشمخ الحميصه تاعي la veille تاع كاريدو النوعية الجيدة، انا toujours نستعمل كاريدو، نخليها تشمخ لي جيدا. في كوكوطا ديت شوية زيت شوية سمن، ماشي بزاف ما تكثروش، واحد مغرف ومغرف صغيرة. هنايا ديت راس تاع توم مع شوية تاع الماء، خليته يتخلط جيدا بال blender، درتو في la cocotte بعد ما سخنت لي زيت، ملح، فلفل كحل، عود قرفه، شوية كمون، ni plus ni moins. مازالني مع المشتركة اللي درت معاها الشربه، هي دارت معايا متوم، تنحب تسيي المتوم. دوك هنايا درت les morceaux تاعي تاع اللحم، تحبوا بقري تحبوا غنمي، de préférence غنمي، اللي ما عندوش غنمي دير بقري، c'est bon. خليتهم يتقلاو واحد ربع ساعة. viande hachée باش يجيكم بنين، دو شوية من هذيك المرقه تاع المتوم ديروها هنا فوق la viande hachée، شوية زبدة، مغرف فرينه، ملح، فلفل كحل، وشوية تاع البيض، ni plus ni moins. ما ديروش الثوم خاطر تجيكم شغل شطيطحه سردين. هذا واش ديروا، c'est bon. الحميصه تاعي كي تنفخت لي غدوه من داك درتها هنايا فوق اللحم، خليتها تقلى 5 دقائق، بعدها مرقت ماء سخون وخليته غلقت la cocotte تاعي، خليتها واحد نص ساعة هكذاك. هنايا الملح نتوما تعرفوا شحال ديروا الملح. كي جات لي نص ساعة شفت اللحم طاب لي، شفت الحميصه طابت لي، درت les boulettes خليتهم يتكتكوا واحد ربع ساعة معاهم، والمتوم تاعي راهو واجد، ni معدنوس ni قارص، هكذا يتقدم ويجيكم بزاف بنين. حمص له غير شوية لوز وتمتعوا لي بالبنه. جربوه اليوم وقولوا لي allez.